عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، معكم ليث مهدي، développeur mobile. اليوم رجعت لكم ب playlist جديدة، لكن قبل هذا الكل نحب نشكركم على المتابعة وال partage. هذايا ما يزيد يحمسني كان باش نخدم لكم playlist جديدة. من بعد ما كملنا زوز playlist اللي فاتوا، تعلمنا مع بعضنا كيفاش نخدموا ونصمموا application من Figma to Flutter. اليوم ان شاء الله باش نقويو ال niveau متاعنا. اليوم الهدف متاعنا باش نخليو l'application تنتراكتي مع backend متاعنا، quel que soit API ولا Firebase ولا Supabase، ونبنيو application تكون كاملة ومتكامله، ما عادش مقتصرة l'application على 3 screen ولا 4 screen. اليوم باش نكبروا بشوية بشويه. اليوم ان شاء الله باش نستعملوا des services كيما Supabase، Flutter و GetX. باش نركزوا على ال MVC architecture اللي خدمنا بها في ال playlist اللي فاتت، باش التطبيق متاعنا يكون منظم ومتناسق مع بعضه. هذا الكل ان شاء الله باش نشوفوه مع بعضنا، خليكم معنا. لكن قبل هذا الكل، اللي ما عملناش abonner يعمل abonner، خليوا لي رايكم في الكومنتات وحطونا like، ومرحبا بكم ان شاء الله.